من دم بال deuxième. هذا l'équipe، سمحوا لنا تكوبرنا ال live الاولاني. مازال 70% من السلعة مازال ما وريناها لكمش، مازال كاين جديد ومازال كاينه l'affaire. ال partage l'équipe، كثرونا ال partage، طاقيونا صحاباتكم في les commentaires. هيا partagez partagez partagez. هيا l'équipe، وين راكم؟ بارطاجيونا ال live au maximum. ال live الاولاني تكوبانا، سمحونا، عاودنا لكم live جديد. مازال 70% من السلعة مازال ما وريناها لكمش، مازال كاين بزاف جديد ومازال كاينه l'affaire. بارطاجيونا ال live، طلعونا ال live كيما الاولاني. ال partage l'équipe، ناس العلمة بارطاجيونا ال live، les groupes تاع العلمة كامل، مازال كاين جديد. ابقاو معانا برك. ال partage l'équipe، طلعوا لنا ال live. L'équipe، السلعة هادي ماشي كاع راح تلقاوها غدوة. الحاجة اللي نهبطوها، اللي نستاليوها في الحانوت تلقاوها في les stories. انا نستالي نخدمو بشوية ونوريلكم. شوفوا لي القماش ليك اللوز direct 150,000 برك باطل. هادي من عندنا gratuit، 150,000 ورحي اللوز. Les couleurs قوة، ال bleu، ال marron، ال mauve، noir. La découpe تاعها واعرة بزاف، بلاستيك هنايا بالجلال عريضة. 150 mille. بارطاجيو لنا ال live l'équipe. ال partage راهو ضعيف كاع، ال partage راهو كشغل ما كاش. نعاودو نورو لكم القبيلية. بارطاجيو لنا ال live l'équipe. Bon تكلو على ربي. قبيلية ما بالك ما حكمناهاش مليح في ال live اللي فات، دخلت في الديكولتي في ال demi-manche. ال prix تاعها 60,000 برك، 60 mille ورحي اللوز، 60 mille l'équipe. فيها plusieurs couleurs، كل motif فيه les couleurs تاعو، ما الرشمات هادي يختلف. 60 mille، 60,000. هادي في ال décolleté، les motifs قوة، les couleurs كالعادة. 60 mille، 60,000 ورحي اللوز. دخل تاني في ال demi-manche تاعها جماعة ال noir اللي حوسونا على ال noir وكاين الخطرة هادي 60,000. هادي في ال demi-manche اللي يحوسو على حاجة مستورة، قماشها بزاف شباب. هادي 60,000 برك ورحي اللوز. Voilà جوج تاني يختلفوا les motifs تاعها l'équipe، يتبدلوا فيها بزاف ريشات. غنشوفو الورد. كاين الوردة هادي les couleurs تاعها 60,000. الوردة هادي كيف كيف 60,000. هادي كاع هي plusieurs motifs plusieurs couleurs. تشينيا وحضرت الخطرة هادي اورنجينا 60,000 برك l'équipe، 60 mille. Les couleurs شابين، les modèles غير top، 60 mille برك. دخلتنا هادي تاني الخطرة هادي، هادي وحدها في واحد القماش ماشي normal، جاري large 60,000 برك، 60 mille باطل. ال partage l'équipe، ما تنساوناش ال partage راهو ضعيف بالبزاف. بارطاجيونا ال live ناس العلمة. ال couleurs تاعها قوة، مازالو كاين les couleurs على كل حال. Les couleurs تاعها كاع شادين. Prix تاعها 60,000 شباب على les couleurs، 60 mille ورحي اللوز. بيها ب les couleurs تاعها بكلش 60 mille ورحيلي. وين نزيدو نروح؟ الاستيك هادي عاود دخلت l'équipe. الخطرة هادي وفرناها لكم في القطار، خدمنا طويلة تاعها مشات لنا ما شاء الله ومازلنا نخدمو فيها. هاد الخطرة جات القصيرة. شوفوا الفصالة تاعها من فوق كيفاش تجي بلاستيك، فيها لاستيك هنا تاني في ال manche. هادي في ال midi. Prix تاعها 130، 130,000 prix imbattable. السلعة المفقودة بها ب les motifs. Prix تاعها 130، 130,000. دخلونا فيها بزاف les motifs. نسيو نوريكم شوية في هذا ال motif شحال شباب، كاين باطل 130,000 باطل. l'équipe كاش غلطة في les prix ولا اعذرونا برك، السلعة هذا وين دخلت مازال ما استفناهاش. 130 mille. شوف بلاستيك لهنايا في الصدر، شوف ال bleu تاعها شحال كبير، couleur شابة على هادي تستاهل نفتح لكم كاع les couleurs تاعها. البحر direct 160,000، 130 سمحولي، 130، 130,000 برك. 130 mille، 130. ال partage l'équipe، ما تنسوناش في ال partage. Bon كاين الموديل هذا تاع 120 جديد، هذا ما خدمناش من قبل، باطل هذا قوة. نجيبو لكم غير اللوز بالسومة l'affaire. هذا قماش وبرك يسوى شكارة دراهم، حنا نبيعو لكم بالقماش بالخياطة 120,000 برك وجري 120 mille. صالة تونسية قماش ماشي normal، 120 mille ورحب بك. شوف سوري بالصالة تاعو، شوف les couleurs تاعو، ال bleu ال vert ال noir، les couleurs قوة. blanc cassé نفتحوه لازم، شوف ال blanc تاعو، شوف ال blanc معاك شافسه في ال doré في صابو ولا قوة. في هاد ال motif وفي هاد deuxième motif تاعها اوليك تبدلو الريشات برك، هاد الخطرة نفتحو noir، هذا تاني ماشي normal. كاين هذاك لي يجي لار وكاين هذا فيه شويشه من les côtés، وهذا يجي normal. ال prix تاعو 120 mille، 100,000 وزيد لها 20,000 وبصحتك روبا في الشباب، في الشباب في الواعي. ال partage l'équipe، بارطاجيو من الله. نشوفو الشواله هادي كيف كيف. بسم الله نبداو بالحاجة. الموديل هذا 120 l'équipe، في الديكولتي قماشو بارد شغل ماكش لابس كاع، قماشو خفيف خفيف فوق اللازم. هاو découpe تاعو واعرة هذا بزاف. مازال جديد، تبقاو معانا دعمونا بال partage برك والباقي علينا ان شاء الله. deuxième motif هذا كيما هو نسويه سيدي كول كيف كيف. شحال هذا السومه؟ 120، 120,000 l'équipe. هذا deuxième motif نفس الفصاله نفس كلش، يجي عريض large robe maison. هذا شاب، هذا les couleurs تاعو ثاني شابين، ال gris ال bleu. ديكولتي كيف كيف 120 mille، قماشو بارد بزاف، هاو يبان لكم normalement. جيب لك من تحت عريض كيف كيف. هذا ال motif ثاني 120 mille l'équipe كالعادة، 120,000 les motifs les couleurs. مارت كوب صبرتو. ال partage l'équipe، بارطاجيونا ال live au maximum، سمحولنا تكوبانا ال live. 120 mille، 120,000 برك والحلم. هذا يجي فيه لاستيك، هذا يجي فيه لاستيك في الصدر، découpe واحد اخرى كاع. prix تاعو 120 mille، قماش واعر هاد الخطرة ليك، قماشات مش عادية خلاص. ها بارطاجيونا ال live l'équipe، ما تنساوناش ال partage برك. هادو اللي رانا نوريو فيهم les motifs تاع الديكولتي كامل، نوريكم شوية شوية باش ما نطولوش عليكم. prix تاعو 120 mille، هذا الموديل اللي وريناه لكم prix تاعو 120 mille. مازالو فيه les motifs على كل حال. كاين هاد ال motif ثاني، كاين هذا تاع الورد. غير ديري غير لاطا. هاي كاين اللي يجي فيه لاستيك من الفوق، كاين اللي لا. صح متجيش قصيرة بزاف، بلاستيك من الفوق، صالة واعرة بزاف. prix تاعو 120 mille، 120 mille باطل، راحت باطل السلعة عند بيبوش. 120 mille، 120. فيه plusieurs couleurs الموديل هذا. l'aérobique الواعر هذا ثاني 120 mille، 120. simple في l'aérobique، قماش قوة، les tailles standard، prix تاعو 120,000، 120 mille برك ورهي. les couleurs تاعو بزاف شابين. هذا ثاني في ديكولتي. هادو les modèles اللي وريناهم لكم كامل في ال décolleté l'équipe. شوفو فيهم plusieurs motifs، plusieurs couleurs. كل موديل فيه les couleurs تاعو، الله يبارك، خير كبير تاع les motifs. هاي prix تاعو 120 mille. والله السلعة اللي خاصنا كاع عاودنا وصلناها ليكم. كيف نعاود دخلت اندونيسيا اللي دارت حاله الخطرة اللي فاتت، عاودت دخلت prix ماشي normal كاع، 120 l'équipe، 120 mille كاع les couleurs تاعها، les tailles تاعها standard. الصاله هذيك تعرفوها على كل حال. 120 يجربوها، 120 mille باطل، 120,000 فقط، 120 mille noir. l'orange تاعها تاني بزاف شابه، بزاف حلوة، صيوفي، les tailles تاعها عراضه، تلبس très très bien. prix تاعها 120. 120 mille، 120 mille فقط، 120,000. مرحبا بكم كاع ونتهلاو فيكم كاع. هذا ال deuxième motif تاعها، دخلونا فيها الخطرة هادي deux motifs كيف، ماشي واحد برك. فيها ديكولتي وفيها demi-manches normalement. prix تاعها 120 mille. هاي ب les poches كلش باطل، صدقوني غير راحت باطل مسكينة. 120 mille. زيد وحدة 120 mille. les couleurs قوة، زيد لهم ال rose. 120 mille، 120. ال partage l'équipe، ما تنساوناش برك ال partage. 120,000 بيها ب les poches، 120 mille. les couleurs قوة. هادي هي تاني. شوفو هادي شنو السلعة هذا وين دخلت l'équipe، مازال même pas ما استفناهاش، بدينا معاكم ستفولكم بالحاجة. هادي تاني motif واحد اخر تاعها 120 mille، 120. هاي رحي 120 mille وجري. هادي تاع الوردة ب les poches، فصالتها بزاف قوة هادي ليك، 120,000 وجري. اتمتع الاخت العزيزة، 120 mille فقط. طاقونا صحاباتكم يتفرجوا معاكم. 120 mille، 120,000 ورحل ليك. صح نزيدو لهم هذا 120 كيف كيف. l'équipe السلعة اللي نسطاليوها تلقاوها في les stories، ماشي كاع تلقاوها غدوه. هادي خدموا لكم بالحاجة. prix تاعها 120 mille. l'essentiel ورينا لكم واش كاين وكما 120 ورحل 120 mille. ال partage l'équipe متعه ديالك، 120 mille فقط. زيدين نروح هادي اسمها هادي تاع الخيوط، عادي دخلت normalement تاع الخيوط. هادي رانا دايرين بها حاله، بسم الله ما شاء الله. اللي تتربط في les côtés، prix تاعها 160,000 باطل. شوف الصاله تاعها تعطيك الخبر شحال تاكل القماش. prix تاعها 160,000، بيها ب les couleurs تاعها. motif هذا ثاني خلاص لنا الخطرة اللي فاتت عاود دخل 160 mille، 160. Partage l'équipe، بارطاجيونا ال live. هادي فصالتها شابة بزاف، تتربط هنا في les manches، تجي plissée من تحت بالحزام تاعها، les couleurs غير top، les tailles standard، 120 mille وجري. هاك نحوس نشوفو هادي شنو. فهمت هادي؟ والله ما شفينا شحال سمتها l'équipe. Normalement 120 mille. هادي تجي بلاستيك، ال couleurs تاعها قوة، ما يهمش. غدوة ان شاء الله نديكلاريكم السيمون. المهم شوفوا الموديل وجديد، تجيب الجلال من الفوق à bretelles، فيها لاستيك. هادي يجي فوق la taille، فيها زوج لبسات، تلبس من les bretelles ولا منها، زوج روبات في روبا، les couleurs قوة. ال prix حق ربي ما على بالي. وهادي يسمح، هادي normalement كيما ديكولتي هادي. هادي في الديكولتي هادي وريناها صايي. هادو اللي خلاصونا راهم عاودو دخلو l'équipe، les motifs جداد فيهم، prix تاعهم 120 باطل، قماش بزاف شباب، رايح في الماما افريكا، prix تاعو 120 باطل، 120 الف. Les couleurs قوة، غير top، غير العالمي. ال partage l'équipe، ما تنساوناش برك ال partage، ال partage راهو ضعيف بزاف. هذا خلاص لنا عاود les couleurs تاعو كاع، هذا كيف كيف 120 الف برك وجري، 120 الف وبصحتك. هادي تبان في ال décolleté، normalement décolleté 120 l'équipe، 120. لا لا هادي شنو نقول شنهضر لك، تجي مفتوحة في الكتف، عريضة، لباسة، فصالتها قوة. هادي prix تاعها 120 برك، ورقة حمراء وزيدي لها 20 ألف وبصحتك العالمية، وزيدي لها شوية 120 mille باطل. فيها ال motif هذاك وفيها هذا ال motif هذا، ما يفنى ما يحول ما يزول على العام à la mode. لا لا هذيك ديكورتي، سمحونا رانا نتلفو هذا ورانا نفتحو في السلعة. هذه كيما هي، سمحونا دوك نكملو لكم l'équipe. بارطاجيونا ال live، بقاو معانا برك، بقاو معانا، مازال كاين جديد، زاد كاين l'affaire. Partagez au maximum. كاين هاد ال motif ثاني تاع 120 l'équipe، 120 mille برك، شوف تلبس منها من les bretelles، تجي مفتوحة هنا في الكتف، حاجة simple شابة، 120 mille برك. Les couleurs غير top غير القوة، ال rose، bleu nuit، bleu ciel، noir، couleur شابة على prix تاعها 120 ألف برك. وهادي كيف كيف كيما هي، نفس ال modèle، motif différent، تلبس من les bretelles. هادي لبستها قوة l'équipe، ما تبراطاش. Les couleurs غير اللي prix تاعها 120. شو les couleurs العالمية direct. Motif جديد 120 كيف كيف، هذا ما خدمناهش من قبل. الصيف ليك les couleurs، الصيف direct top top top. 120 l'équipe، 120 mille وجرب، 120 ألف وروح اللوز. قلت هذيك اللي منها. شوفوا الخير هذا واش كاين فيه l'équipe. نقولو نعاودو السلعة هادي ماشي كاع تلقاوها مصطالية غدوة، راح تسطالة بالعقل، حاجة اللي نسطاليوها تلقاوها في les stories. هادي quatre fils، تجي cache-cœur من الفوق، تربط في les côtés، prix تاعها 150 mille باطل، 150 mille par rapport القماش و les tailles، اسعار غير عادية. فيها ال motif هذا الثاني، ما نطولوش عليكم بزاف. نزيدو نفتحو لكم هذا الثاني، prix 150. 150 16. كيف كيف في ال cache-cœur quatre fils، تربط في les côtés، تجي plissée من تحت ب les tailles و les couleurs. prix تاعها 150 الف، 150 الف. هادي راهي دخلت ثاني 150، 150 باطل ب les tailles. هادي l'équipe قماش هذا راه معروف normalement في الفيبران، حاجة شابه خفيفة ب les tailles، prix تاعها 150 ورحلوس 150. الفلسطينية، الفلسطينية راهي دخلت l'équipe الثانية، قماش فلسطيني وال motif تونسي. هذه الروبات تلبس بالمشاعر، prix تاعها 120 mille l'équipe، 120، 120 mille، 120 mille، 100,000 و20,000 وبصحتك. روبوت شباب les couleurs و les tailles. ال partage l'équipe، partager لنا ال live هذا. كاين بزاف سلعة تلفتنا من نبداو من نكملو. partager لنا برك l'équipe، partage، ما تنساوناش برك ال partage. هذه في ال quatre fils تاعي هادي، هادي والله ما على بالنا. تكتب شوف الموديل، prix تاع 120 mille. هادي ما تجيش قصيرة بزاف وما تجيش طويلة حتى لتحت، quatre fils تربط منها les côtés، تجي plissée، plusieurs motifs، plusieurs couleurs. زيد هادي هادي في العريض 150 mille، 150 الف. هادي في العريض، شوف شحال العريض la taille تاعها، تلبس très très bien standard. فيها les couleurs تاعها ثاني بزاف شابين، ال rose، ال beige، ال vert، ال marron، les couleurs كاع شابين. prix تاعها 150. هادي كيما هاديك وريناها صاي. motif هذا ثاني في ال simple l'équipe، الحزام تاعو هذا قوة ثاني، قوة ضاربة direct. prix تاعو شحال؟ في 80، في 60. والله ما سمحوا لنا، لا غلطنا في ال prix ولا سمحوا لنا وخلاص. هذا ال prix تاعو بين 160 و 180. جيب الجلال من تحت بالحزام، حاجة simple، les couleurs غير الواعر، دار في الصوت ال rose، ال rose هذا الروج اللي وريناه، prix تاعو بين 160 و 180. هذايا عام السنة، عام من القماش وروح حتى ال motif. ال prix تاعو هذا خوه 60. شوف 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 الفصالة اللي هاديك تاعو واعرة، غير جديد l'équipe، جديد يقلع من عند بيبوش ويديماري. prix تاعو هذا دوك نقول لكم 160. شحال هذا؟ 230. نعم 230. وكاين هذا اللي ما يجيش بال doré، فصالته normal، يدير 150,000، 150 في القصير، حاجة شابة، قماش واعر كيما راكم تشوفوا، les couleurs غير الحلوين، طيوف يديرها. prix تاعو 150. السروال ديال القندريشه خلاصنا الاخت. هذا صاي وريناه كملنا معاه. كيف كيف في ال quatre fils اللي كيف normalement في ال quatre fils. روبا تاع القفال هادي واعرة تاني بالجلال، كي هادي بالحزام تاعها اللي كيف تلبس منها ب les bretelles، فيها la fermeture من اللور، شوف la fermeture réglable من اللور، فصالتها تجي évasée من الفوق لتحت. شوف اصبرتو نفتحو الفصاله تاعها، هادي كي تلبس تبان خير وخير، تجي évasée بالحزام، فيها المريحات هادوك اليد، les couleurs، couleur شابة على خوتها. prix تاعها 150، 150، 150. الاريور يا اخي يا الاريور، هادي prix تاعها normalement 120. هادي coupe تاعها واعرة، شوفوا لي الخدمة هنا في اليد، هذا simple classe، les couleurs قوه، غير جديد غير جديد بدون انقطاع. هادي شحال سميتها؟ 150,000 l'équipe. التوقف ممنوع. صوتها قوة هادي l'équipe 160,000. هادو القفال يتفتحوا ماشي ديكور برك. prix تاعها 160. نجيب بلاستيك لهنايا، les couleurs غير top. prix تاعها 160، 160,000. ورحلي partage l'équipe، بارطاجيونا ال live، ال partage ثم ال partage. موديل هذا تاع 160 normalement. اي غلطة في الاسعار اعذرونا برك. هذا في ال quatre fils يجي عريض. Normalement 160. اي غلطة في الاسعار عذرونا وخلاص. هذا وانا نشوفو في السلعة يجي مستور في اليد في ال quatre fils. القفالي يتفتحو القفالي normalement. اللي طاي فيها ال un وال deux، هذه الصغيرة تاعها شو قد منها، فيها أكثر منها. صحاب les grandes tailles ما نسيناكمش. هذه les couleurs تاعها بزاف شابين. Prix تاعها normalement 160. غير جديد. نزيد هذه هذه تاني في ال midi في ال quatre fils، حاجة قصيرة سيوفي direct. هذه couleurs تاعها تاني شادين mauve، bleu nuit، ال beige وال vert. Prix normalement 150. ايه هادي عاود دخلت كما شعال هادي في الكرسير، هادي في التاع قوة. شو la taille، شو la taille، شو القماش بصالة يا ودي كارثة وصاي. ال couleurs قوة، الاورانج، الغوز، النوار. الفار تاعها ليك ال vert بال rose، tendance ديالها noir بال rose. Les détails حتلقاهم في les stories l'équipe، les détails كامل حنحطوهم في les stories. هذا في ال quatre fils toujours، في القصير في ال midi 150 mille، 150,000. Plusieurs motifs، plusieurs couleurs. ال partage l'équipe، بارطاجي والله s'il vous plaît، ال partage au maximum. هادي تاني في العريضة قماشها بزاف خفيف، تلبس grande taille. Prix تاعها 150,000 باطل. Les couleurs تاعها بكل قاتلنا هادي وباطلنا هادي تاني في العريض. هادي فوق تاعها عريضة بزاف. صحاب ال grande taille ما نسيناكمش 150 mille، 150 بها ب les couleurs. نزيدو نصوتيو الجهة هادي. مازال كاين جديد l'équipe، تبقاو معانا في الكرين. قلنا الموديل هذا l'équipe دي فصاتو قوة. نبداو بال brodé ونروح قماش arrière، واش تحط له يخرج عليه. شوف تجي مفتوحة لهنا في الكتف، loose loose direct ستة. الحزام تاعها arrière. والله problème في التليفون، problème في التليفون ولا في connexion اختي، لا غالب. تجيب الجلال من تحت. Prix تاعها 150، 160 ولا 150 في هاد les ensembles. Les couleurs قوة، غير الليد وغير الجديد وغير الماركة في الصرف برك. الموديل هذا عندي les couleurs واعرين، les couleurs بسم الله ما شاء الله. ال motif هذا اللي تربط في اليد او معروف على كل حال. Prix تاعو راهو 160 برك. نوريلهم الروبه تاع الزليج. شابه تاع الزليج، تجيب الحزام l'équipe، الحزام فيها لاستيك هنا من الفوق. prix تاعها normalement 160 ولا 150. فيها les couleurs بزاف، bleu، bordeaux، les couleurs قوة وستايل. عندنا الرصة هادي ثاني تاع 150، صالتها بزاف شابة هادي ثاني. هاليك العريض كي العادة، شو la taille؟ 150 mille فقط، 150. موديل هذا تاني في العريض 150 باطل. جماعة ال grande taille راح تتمتعوا بالخطرة هذه. 150 باطل. الموديل هذا ثاني يجي في العريض طويلة، حاجة مستورة، كيف كيف 150. قلنا هذا كيف كيف في العريض، motif جديد، 150,000. بيه ب les couleurs تاعو، جلبة تاع 100,000 وعاود دخل. هذا ثاني هاي في العريض السلعة هادي تسطالات تلقاها في les stories l'équipe. السلعة هادي ماشي كاع نسطاليوها غدوة، نبداو لكم بالحاجة. أي حاجة تسطالات تلقاوها إن شاء الله في les stories. 150 mille. نضربو دار القفطان l'équipe، دخلونا واحد 6 ولا 7 les motifs في القفطان، كاع لوز كاع شادين. le prix تاع القفطان مازال ماهوش باينين. هاد les modèles يجو بالحزام تاعهم. Avancez l'arrière يشوفوا الفصالة. ال prix تاع القفطان لا غالب مازال ماهمش باينين. شوفي les couleurs، premier motif، شوف les couleurs. ال partage l'équipe، بارطاجيونا ال live au maximum s'il vous plaît. ال partage ال partage. Les couleurs تاعو بزاف شابين. Deuxième motif، هذا قماشو تاني شباب فوق. شو الخدمة؟ Les prix مازال ماهمش باينين تاع القفطان l'équipe. نقولولكم à peu près واش كاين جديد، و les prix تلقاوهم ان شاء الله في les stories. شو الخدمة من تحت الجلال. كاين كل خير بسم الله ما شاء الله. الناس اللي تحب ال chargé، الموديل هذا يجي chargé من الفوق للتحت، يجي كلوش، هادي coupe تاعو شابة بزاف. Les couleurs غير top، les tailles فيه حتى ل 2XL. الاسعار الله اعلى واعلم، مازال ما باينينش. Motif هذا ثاني بزاف شباب، ايه قوة ال motif هذا باش خفيف هذا l'équipe. Prix تاعو والله ما على بالنا، غير جديد في القفطان. Les couleurs العالمية ديالو. L'équipe abonnez la chaîne شوفي من دارك s'il vous plaît، ندير لكم جولات في الحوانت. Abonnez la chaîne في اليوتيوب وصح تشوفي من دارك اي حاجه ولا تلقايها عندها في la chaîne يوتيوب تاعها. ابونيوها كامل. ال partage l'équipe، دعمونا برك بال partage، partage au maximum. Ça y est واش بقالنا؟ L'équipe، مازال ما ورينا لكمش كامل السلعه. نحبسوا ال live تاع اليوم هنايا. ال sac عاود دخل، بيجاما تاع 80، 250 كاينه، كاين كل خير باذن الله. الدعم برك، مرحبا بكم و merci beaucoup.